اكو عندنا طبقة من البشر بس يصير عنده فلوس لو يركض يشتري سلاح، لو يركض يرتبط له بمرض. شنو فيلمك انت؟ يا اخي وسع افق تفكيرك. مو دا اقول لك الزواج حرام، لا، بس دا اقول ماكو داعي لهالفوضى. إذا أنت الله سبحانه وتعالى رازقك زوجة صالحة، أسرة صالحة، أولاد صالحين. رسول الله صلى الله عليه وآله رجل يقول له: يا رسول الله، ما العمل الذي يوسع علي قبري؟ قال: وسع على عيالك، الله سيوسع عليك. أدري أنت ركضت أخذت لك بكيس اشتريتها على شنو؟ شكو خير يا ستة؟ شنو راح نغزو؟ وتاليها احنا بها عقلية العنف هذه.